هقول لك معلومة وصحح لي. بتقاس قوة شركات التطوير العقاري بمحفظة الأراضي بتاعتها. اوكي. كتير من المطورين بياخد الكاش فلو ده المتاح والموجود والناس مقبلة على البيع لأنها عايز تحافظ على قيمة فلوسها، يشتري بيها أرض يكبر حجم الشركة. أنا عارفة التطور الطبيعي بعدها بيحصل إيه، إنه بيبقى فيه تعثر. ما عملتش كده ليه؟ ما حضرتك لسه قايله عشان انا عارفه التطور الطبيعي بعدها اللي بيحصل تعثر. هو لازم نجري، الناس تقول كده. لا لازم نجري. يعني ما ينفعش نمشي واحده واحده. احنا شركه عارفين قدراتنا وامكانياتنا. دي فلسفتك، ما انا بس بقول لك ان دي فلسفه ناس كبيره في السوق وناجحه جدا. اوكي. انا ما مشيتش من اللحظه الاولى على منهج حد. يعني من اللحظه الاولى من ابني شقتك من 2015 لما اتقابلنا انا وحضرتك في القاهره والناس، انا ما كنتش ماشي على منهج حد. انا خلقت منهج وكملت عليه وبدات طريقي من خلاله واتحركت فيه. فانا انا ما بفهمش فكره انه اصل الناس بتعمل كده. اتس اوكي. هو كل واحد عنده اسبابه وكل واحد بينجح بطريقته. هل انا هنجح بالطريقه ديت؟ انت وقفت بيع. انا وقفت بيع تماما. مين لامك جوه الشركه؟ مين قال لك ان ده خطر وان ده؟ اداره المبيعات كلها بالكامل ما كانتش موافقه طبعا على الامر. الاداره الماليه كانت معايا لانه هو مش فارق معاهم. هو بالنسبه للاداره الماليه طول ما عندها كاش فلو كويس فهو يقول لك وقف لي بيع. الاداره الماليه انا عايز اعظم الانفنتوري بتاعي، فبما انه في زياده جايه الاداره الماليه حتى ما تحبش تزود على فكره، تقول لك وقف بيع لحد ما اشوف الامور هتوصل لفين عشان اعرف ازود صح. يعني دايما الاداره الماليه طول ما هي عندها كاش كويس فيقول لك وقف، انا مع انك توقف بيع. فبصراحه الاداره الماليه كانت معايا وكانت في ظهري، وده كان مهم جدا بالنسبه لي لانه انا برضو انا مش الشخص، انا ديكتاتوري شويه في الشغل واضح. يعني مش عايز اقول صوت عالي بس بحب اسمع برضو. يعني انا بحب اسمع بصراحه. يعني انا لا يلا نقعد على الترابيزه ونتكلم لو اقنعتني. بالظبط. انا واخد القرار بس لعل لو عسى حد يقنعني بشكل او باخر انا يعني يلا بينا. انا ممكن اسمع وممكن اغير قراري في حاجات كتير على فكره. كنت ببقى واخد قرارات بس بقعد اتناقش. اسالك سؤال تقني شويه، وانا عارفه ان الناس دلوقتي بقت عارفه المعلومات دي كلها. احنا فاهمين ان المشتري بيحط فلوسه مع مطور عشان الراجل ده ياخد الفلوس دي يبني بيها. ليه المطورين ما بيعملوش كده؟ ليه مش اول ما بيدخل الكاش فلو بيحصل بنى حقيقي على الارض؟ ايه الواقع اللي بيعطلكم؟ طب انا هجاوب على دي، بس هجاوب على السؤال لان انا قلت لحضرتك السؤال اللي انت سالتوني هو انت ليه حطيت او غيرت الهيكله بتاعت الشركه كلها بالكامل وخرجت من رئاسه مجلس اداره ترافكو. فانا عشان انا شرحت لك بس احنا 22. انت مركز اكتر مني يعني انت مركز في الاسئله اكتر مني. احنا 22 اخذنا لما اخذت قرار وقف البيع وانا كانت توقعاتي لنهايه 22 فقط انه هيحصل زيادات في الدولار. ما كنتش شايف 23 وكنت متخيل ان هيحصل انفراجه في 23. فيعني ايه برضو توقعاتي كانت على مدار 22 فقط لا غير. في السنه دي انا عارف ما عنديش حاجه تتعمل. انسحبت من السوق كماركتنج وايز. ما بقيتش بعمل ماركتنج. انا بوفر كل جنيه خلاص. يعني انا عارف ان مفيش بيع هيحصل وشويه هدوء ومش عارفين ايه اللي هيحصل في الماركت وعندنا السنه كامله انا متاكد ان ده يحصل فيها. فمع اول خبطه توقعاتي بدات تبقى صح. تمام. وقفوا بقى ماركتنج، وقفوا اموركم، وقفوا الدنيا، هدوا الدنيا. رحنا منزلين قرار تاني وقتها ان احنا نقلل العمولات بتاعه البروكرز. وده يعني ايه احنا وده زعلهم منك قوي. انا عارف بس هو المقصود مش شركات البروكرز نفسها مش هم المقصودين خالص في الامر. بس هي كانت المقصود الرساله ان يا جماعه احنا متمسكين بوقف البيع. احنا متمسكين بوقف البيع. الناس ترجمت ده انه خروج من الماركت لسبب انك خلصت مبيعات. ده مش صح. احنا النهارده مش في 22 النهارده عندنا 30% انفنتوري تقريبا في الموندو وعندنا تقريبا 40% انفنتوري في كل تاور من التاورز بتاعتنا. فاحنا الحمد لله رب العالمين عندنا انفنتوري مليارات النهارده واحنا بنتكلم. ده كان ليه؟ عشان القرار اللي اخدناه في 22 انه ستوب. احنا عايزه اقول لك 22 و23 على فكره. يعني لما بدات الاحداث في 23 قلنا برضه استمريت بقى خلاص بقى. انا ما كنتش قاري 23 انما لما بدات 23 تدخل علينا والاحداث تبدا ستوب زي ما انتم. اول مره اشوف حد بيفرح انه ما يبيعش. طبعا الناس بتفرح انها بتبيع. بحمد ربنا النهارده على القرار طبعا يعني بدون نقاش.